السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. طبعا النهاردة كان في ناس كتير بتدعو للمظاهرات واحنا اتكلمنا والمصريين ضحكوا على الكل، ضحكوا على كل اللي عايز يخرب في البلد. محمد علي فين اهلك وناسك؟ مش شايفهم. وريهم لي اهلك وناسك دول، انا مش شايفهم، عايز اشوف اللي جابهم انا، هم فين؟ فمحمد علي والجدع التاني ابو دقن اسمه ايه، الشريف ومعتز مطر، وعمالين يغنوا ويردوا على بعض. المصريين ضحكوا عليكم، ادوكوا درس في الوطنيه. الناس تعبانه واشرف منكم، الناس الغلابه اللي بتعاني اشرف منكم. اول ما حسوا ان في ناس عايزين يخربوا البلد، طب انزلوا انتوا. طب فين انتوا؟ ما انتوا مش موجودين. وانت يا محمد علي طالع تقول عشان نفتح السجون ونطلع اخواتنا المعتقل. فين يا عم المعتقلين؟ مين علاء عبد الفتاح ده اللي عاملين لي عليه مهرجان؟ بتاع ايه علاء عبد الفتاح ده؟ يعني ايه دوره؟ جنسيه بريطانيه، اخطا عندنا يتحاسب عندنا هو ولا غيره. احنا دولة قانون، احنا مش قرية يا عم علي. انت يا محمد علي انت، وارحمونا بقى شويه، مش فاضيين لكم. الحمد لله مؤتمر المناخ يعني هيعود على مصر بحاجات كويسه كتير. احنا عايزين للامام. هتريحوا بقى ولا هتطلعوا لنا كمان كام يوم تقعدوا تلتوا تاني؟ مش فاضيين للي جابكم احنا بقى لو سمحتوا. الناس عايزه تشوف اكل عيشها وعايزه تشوف عيالها وعايزين نشوف بلدنا باذن الله في تقدم. سيبونا شوفوا الناس اللي بتعبقوا هيسالوكوا. انتوا اصلا ما نزلتوش 3 بني ادمين. يعني انتوا كنتوا نزلتوا انتوا الاربعه، يعني هتقولوا للناس احنا نزلنا اهو بس الناس اتاخرت زمانهم جايين. كنتوا عملتوا اي لعبه هيقولوا لكم تعالوا. فلوس والقنوات والحاجات دي ايه نظامها؟ فاحترموا نفسكم وخلي عندكم دم. يعني بص، الناس الغلابه عندهم يعني عندهم وطنيه وبيحبوا بلدهم. ازاي اول ما حسوا بخطر؟ لا بلدنا، لما لو مش هنلاقي ناكل بلدنا هنخاف على بلدنا. انتوا ما عندكمش دي. احنا ملناش السلطه ان احنا نقول يتنزع عنكم الجنسيه، مش موضوعنا. بس انتوا لو سمحتوا خليكم في حالكم، ما تشغلوش بالكم بالبلد. انت يا محمد علي طالع تقول انا عملت اللي على ايه؟ اللي عملت اللي عليك انت؟ ايه اللي عملته؟ انا مش فاهم. عملت اللي عليا ويا اهلي ويا ناس انزلوا وبعدين تقول ايه بقى؟ هننهك الداخليه ونقول لها اصل احنا نازلين. احنا مش احنا فاضيين لك؟ انت هبل يا ابني. ايه اللي انت بتقوله ده؟ الناس اللي بتمولكوا انتوا وصلت لهم او هم شافوا على ارض الواقع ان انتوا مالكمش اي شعبيه ولا ليكم اي دور. الناس حتى لو في اي حاجه مش هتمشي ورا كلامكم يا ابني اهبل. انا بقول اذا كان في مثلا الCIN اللي هو المخابرات البريطانيه، انا ما اعرفش انهم هايفين للدرجه دي يعني، وجايبين شويه عيال زيكم مفكرينهم هيحركوا حد. مش هتحركوا حد، صدقوني ما هتحركوا حد، وهتضيعوا وقتكم وهتقعدوا تتكلموا على الفاضي. شوفوا بقى شغلكم، ولا شوفوا بتعملوا اذا كنتوا شغالين ولا مين بيديكوا فلوس، ولا شوفوا انتوا بتعملوا ايه، وما تشغلوش بالكم بمصر وباهل مصر. اديك انت يا عم علي، انت دعيت كام مره؟ مفيش 10 نزلوا. محدش هينزل لك صدقني. فريح دماغك واقعد في حته دل، واسند ظهرك كده واقعد في حته دل. مش عايزين نجهدك. بلدنا احنا باذن الله مع بلدنا لحد ما تقف على حيلها وتبقى احسن من كده 100 مره، وبناسها الغلابه مش بيكوا، وبحكومتها وبرئيسها مش بيكوا. انتوا خليكوا في اللي انتوا فيه. ادينا احنا اهو بقى، الواحد ولا ايه ولا بيشتم ولا بيغلط فيكوا. زي ما انت بتطلع تشتم في رئيس وتشتم في وزراء وتشتم في نواب وتشتم، الناس كلها مش عاجباك.
وانت ما تعجبش حد اصلا، وطالع لا مؤاخذه يعني طالع سكران عامل فيديو طالع سكران. احترم نفسك يعني، ما تستخفوش بعقولنا. انتوا هبل اصلا، انتوا مفكرين الناس الغلابه دي مفكرينهم هبل؟ ده انتوا اللي هبل. دول اذكى منكم وبيفهموا عنكم وعندهم وطنيه عنكم وخايفين على بلدهم اكتر من انتوا. مش خايفين على البلد اصلا، احنا عارفين ان انتوا احنا خابزينكم من الاخر. الشعب المصري خابزكم، انتوا من وراءكم. احنا ما بنتكلمش في نظريه مؤامره، بس ده الواقع. انت كل يومين ثلاثه تهلل. الفتره اللي فاتت دي محمد علي كل 4 ساعات بينزل فيديو يقعد يهلل. سيبك من اللي بيتفرج عليك، اللي بيتفرج عليك ده مش معنى ان انا بتفرج عليك انا مأيد كلامك. انا بتفرج عليك عشان اشوف الاهبل ده بيهرتل في ايه، هو عايز ايه. فلو سمحتوا بقى يا جماعه ريحوا شويه واهدوا وسيبونا في اللي احنا فيه. سيبونا ان شاء الله، بلدنا زي الفل واحنا عايشين فيها زي الفل، وربنا يديمها نعمه على مصر وعلى اهل مصر و... و... ويراضي الناس كلها، وربنا اللي بيرزق الناس كلها. انتوا ما تحسسوناش ان انتوا خايفين انتوا مش خايفين على حد، لا خايفين على بلد ولا خايفين على ناس ولا خايفين على اي حاجه. انتوا لا قدر الله لو حصل فيها حاجه انتوا مش هتعتبوها اصلا، انتوا كده كده مش معتبينها. انتوا هربتوا. انت معتز يا مطر هربت بعد ما انتقدت الاخوان وحكم الاخوان. هربت، انا ما اعرفش هربت ليه، بس انت حر برضو بتاعتك، الله لا يرجعك. فلو سمحتوا يا جماعه، يا ريت انا هحاول بقدر الامكان يا محمد علي اوصلك الكلمتين بتوعي دول، بما اني مواطن مصري. اقول لك يا حاج اهدى شويه وريح شويه، عشان احنا مش ناقصينك. عشان المصريين لو قلبوا عليك او فضوا لك دماغ، انت مالكش مكان في دماغنا اصلا. لو فضوا لك دماغهم شويه هيكرهوك في الدنيا. فالمصريين محدش بيعرف يضحك عليهم، ضحكوا على الدنيا كلها اهو. سابوكوا عمالين تغنوا وتردوا على نفسكم، ومحدش نزل ومحدش هينزل، عشان الناس حاسه بالظروف اللي البلد فيها. احنا مش هنرجع ورا تاني، حتى لو عندنا مشاكل مش هنرجع ورا تاني باذن الله، وهنعدي كل العقبات. وبعدين بتستقوى تقول بريطانيا، وبتستقوى بريطانيا تقول بريطانيا. يا ابني ده اللي ما بتفهمش. احنا ما ينفعش ناس جايه، هي اخت علاء عبد الفتاح دي جايه اسمها مش عارف ايه سيف دي، جايه مع وفد دبلوماسي بريطاني. قولوا لي بقى، انا عايز افهم ايه حجم علاء عبد الفتاح ده عند بريطانيا انها تيجي في مؤتمر زي ده بالحجم ده وتتكلم في موضوع علاء عبد الفتاح. قولوا لي انت، انا راجل فهمي محدود شويه، فحد يفهمني. نقرا ما وراء السطور كده. ايه كونه علاء عبد الفتاح ده، هو ولا اخته، ايه كونه معاهم الجنسيه البريطانيه؟ ايه يعني احنا لو واحد بريطاني جه هنا قتل عندنا ولا عمل اي مصيبه نقول لهم اتفضلوا خدوه؟ لا، فيش الكلام ده. ما اعتقدش ان الكلام ده يحصل عندنا. فاهدوا شويه بقى وريحوا شويه وارحمونا منكم شويه، عشان عايزين نشوف اللي ورانا، والناس تشوف اشغالها، والناس تشوف عيالها، والناس تشوف دراسات عيالها. مش فاضيين لكم. والبلد باذن الله للامام، في تقدم ان شاء المولى. مصر في تقدم، وربنا هيكرم مصر باذن الله الفتره اللي جايه، وفي استثمارات كتير جايه، وفي باذن الله الدنيا تتظبط بالنسبه للناس كلها. عايزين بلدنا في هدوء وامن وامان. فابعدوا عننا، عشان الفتره اللي جايه هنقول كلام هيزعلكم. مش انا لوحدي، في ناس كتير اصلا زهقت من اشكالكم. لان انتوا حتى الناس اللي بيديروكوا بيعملوا لكم دعايه لفيديوهاتكم غير طبيعيه. معرفش هم ازاي ناس بالحجم ده وبالفكر ده يمشوا ورا شويه عيال هبل زيكم. حتى الكلام ما بيعرفوش يتكلموا. فباذن الله نتمنى ربنا يكرم بلدنا باذن الله الفتره اللي جايه، والاشكال دي تبعد عننا وتريح شويه، وتحيا مصر وشعبها، وربنا يوفق ان شاء الله. سلام عليكم.